بس ودي اعيشك عمر الله ولا اغمز لي بعيد مني لك هالوردتين يا سلام ناقص القهوة والشاهي مع الأسد والكابتن وين التحية وين نسمع عزم التحية ما شاء الله شاهدوا كيف اللي عنده صلع ولا عنده مرض في الرأس يجيني الله يستر أي واحد ثاني يكسر رأسه تحية تحية لا لا تمزح لا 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 طبعا يحب اللعب مع الكابتن وفي الكابتن فيصل درب على يد الكابتن من الصغر شوف الانياب الله يستر اي احد غير الكابتن الله يرحمه ما شاء الله احلى سيلفي مع ملك الغابه شاهدوا كيف الوفاء ما شاء الله حيوان مفترس لكن